السلام عليكم، مساء الخير عليكم. كي دايرين الحباب؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير على خير ان شاء الله. وشكرا بزاف، شكرا على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم اللي كتخليو لينا. داكشي علاش كنزيدو نعطيكم ان شاء الله الجديد على جديد. ومرحبا بالناس الجداد، وديرينا like و j'aime و commentaire. واليوم ان شاء الله جينا لكم بواحد الفيديو اللي غيكون اختلاف على جميع الفيديوهات السابقه. المهم اليوم غندير لكم الروتين المسائي انا وعبد السلام. الصراحة جبت الدجاج كما كتشوفوا دابا، راه رقدتهم في الملحة والحامض وشوية ديال الشكنشبير باش يلا يطلقوا ليا باش نقيهم. المهم قلنا علاش لا، انا وعبد السلام ما نشاركش معكم هذا. واليوم قالت لي عاوني في هذا الشيء هذا. وهيا توري لهم. علاش لا؟ قلت مرحبا نعاونها. مرحبا بكم كاملين في هذا الفيديو هذا، وشكرا على الكومونتيرات الزوينة اللي تتخليو لينا كيف حالكم. ودابا غتشاهدوا معنا الفيديو. نبداو على بركة الله. المهم ما تمشيو فين وبقاو معايا، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. المهم البنات كما قلت لكم راه رقدت الدجاج بالماء ديال الحامض وشوية ديال الشكنشبير والملحه باش ان شاء الله باش تطلق ليا داكشي، ديك الشحمه اللي فيه وداك سميتو. راه داكشي علاش يا هما كتشوفوا دابا كنحيد فيه داك الجلدة، حيت الصراحة ما كنحملش هاد الجلدة اللي فيه، باش نديرو ان شاء الله ثاني ترقد في التشرموله، وان شاء الله باش نطيبوه في الفران، نديرو عشيوه ديالنا انا حنا وعبد السلام حتى هو غيعاونني، ياك غتعاوني؟ غنعاونك بطبيعة الحال. هي الربيع والثومه وداكشي، غنديرو عشاء عائلي ان شاء الله. انا مع دابا هاز البنت تتفكي تتقولك والو، هزني. هز الكاميرا. ايوا شنو دير؟ اييه يلا يا ما نتصور ونبان مع حبابي. تبان وتعاوني، على ما تعاونيش. واخ لا خلاتني نور نعاونك نعاونك. المهم دابا راه كنحيد فيه داك الجلدة، الصراحة ما كنحملهاش باش يلاه يطلق ليا داك الشيء. المهم راني ساليت التنقية ديال الدجاج ديال الفخاد، كنتسنى غير تقطر من الماء باش ان شاء الله نبداو في التشرموله ديالو انا وعبد السلام. المهم غنوري لكم الطريقة ديالي ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. فيما يتقطر الدجاج من الماء باش تدخل فيه التشرموله ان شاء الله، وبقاو معنا وما تمشيو فيه. المهم البنات راني دابا راه درت الدجاج ديالي هنايا فيما يتقطر، وهنايا درت العطريه، درت شوية الشكنشبير، شوية ديال الملحة، شوية التحميره، شوية ديال البزار. المهم درت غير شوية باش ما يجيش حار. وهنايا غنقي الثومه. الو مال الميمي ان شاء الله. المهم هنايا ثاني بغيت نقي شوية البطاطا والبصله وباش نزين به ان شاء الله الطبق ديالي. المهم نتمنى ان شاء الله هادشي يعجبكم. المهم هنايا كاينه شوية الثومه غنقرضها، وهنايا شوية الربيع، غندير داكشي كامل هنايا في الشرموله باش ان شاء الله ترقد، وندير فيه الفخيدات باش يتشرملو. ها نعم شنو خصنا يدينا؟ نقي لي هاد البطاطا. واخا جبت الموس. الموس تما. عرفتن باش ما تقوليش يا ما تيعاونيش. نغسلو البطاطا. غسلوها وغادي نقيوها. هنايا راه نقيت الربيع وغسلته مزيان كما كتشوفوا. نار انا كما كتشوفوا. بابا ما لا طيب بان بعد طيب طيب. المهم هاد السمرة تينقي معايا البطاطا. يلا المهم من المشاهدين عبد السلام راه نقى ليا البطاطا. المهم هنايا كما قلت لكم كاين العطريه كاملة والشكنشبير والبزار والخرقوم البلدي. المهم دابا غنزيد غير شوية ديال الزيت باش ان شاء الله داكشي نخلطو يجي مرقد باش نرقد فيه هاد الفخيدات. المهم بسم. الله. الا درت الزيت بالزيت هنايا ما نبقاش غنعاودها في الطاوه. الا درت شوية غنرش غير شوية في الطاوه باش ان شاء الله تجي. ضروري خاصك ترشي شوية في الطاوه باش الدجاج ما يلصقش في الطاوه. نقي لي ديك البصله. كما قلت لكم هنايا راه كنفلي في هذوك الفخاد باش الشرموله الصراحة تدخل فيهم، فهمتوا كيفاش كنفليهم هكا باش تدخل فيهم ديك الشرموله كاملة. المهم اللي بغا ثاني يدير فيها خضيره كاملة يديرها. اللي تشوفوا راه ساليت الصراحة، فليت هذوك الدجاج كاملين فخيدات كما كتشوفوا، حليتهم. ها نتوما نوريكم باش تدخل فيها ديك الشرموله كاملة. دير لي حتى شوية الزيت في هاد الطاوه. المهم بعد ما سالينا هاد السلام الطبق ديالنا، ها نتوما كتشوفوا. المهم هنايا راه خديت شوية ديال اللوبيا، الصراحة رقدتها من شحال هادي في القرعة، هي والملحه وشوية اللحم. ودابا تبارك الله راه طلعت جات زويونه، قلت علاش لا ما نزيدوهاش على هاد الطبق ديالنا باش ان شاء الله نزينو. حتى الخضرة زوينة صحية، والخضره حتى هي زوينة زعما صحية، ماشي هنايا انا نزوقوه بالحامض. نتوما كتشوفوا خصو دابا غير الفران. ياك مزيانه في هاد البرده كاع الاكلات كبحال المرقه كبحال العدس، الا بغا بنادم يبدل ثاني الشيوه، كاع الشيوات مزيانين. دابا كما تشوفوا احنا نخشيو الطاوه الفران طيب، وخليكم معنا وما تمشيو فين، ومرحبا بكم كاملين داخل المغرب وخارج المغرب ان شاء الله. مرحبا بكم دار داركم. المهم دابا بقى لينا غير الفران، ياك غنديروا دابا الطيب. خليكم معنا وما تمشيو فين، والطيب ان شاء الله نوجدوا العشاء. المهم هاد السمرة تيعاوني الله يعطيه الصحة ان شاء الله، راه تيغسل ليا في المواعن. ها نتوما كتشوفوا. اسلام اش كدير؟ تنغسلوا المواعن، المعاونه راه مزيانه، ما تخليش تعاونوا بالبر والتقوى ولا تعاونوا بالاثم والعدوان. ما تخليش الحمل غير على المراة، ضروري تعاونوا بيناتكم. شوف ها هو عبسون تيغسل ليا المواعن، الله يعطيك الصحة اسلام. هانيه ما بيناتناش. المهم بعد ما يطيب العشاء ونكون العائلة مجموعين وان شاء الله ونتعشاو. المهم بقاو معنا ان شاء الله باذن الله وما تمشيو فين. المهم المشاهدين ديالنا راه دابا ساليت الطيابه، هما دابا راه طابو موجودين محمرين على حقه وطريقه كما كتشوفوا نتوما في الفيديو. الصراحة هادشي تيشهي وما كرهتش تكونوا معنا، وحقكم ان شاء الله في الجنة وسمحوا لينا. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وتجربوه، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. وتعبت تيقول لكم بصحتكم وراحتكم وشكرا.